السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا الشيف بندق. اول مره تشوفوني طبعا. ماما شيمو عزمتني، قالت لي تعالى اتفرج على مطبخي بعد ما وضبته عشان رمضان. قلت ماشي. جيت بس ما لقيتهاش موجوده، بس انا قلت هتفرج لوحدي عشان اشوف عملت حاجات حلوه ولا لا. يلا بينا، يلا بينا اتفضلوا معايا. يلا بينا بقى نشوف ماما شيمو عاملة ايه. الله، ايه المفرش الجميل ده يا ماما شيمو؟ وكمان ايه الطبق الجميل؟ بلح رمضان، بلح رمضان، ادوق بلح رمضان. حلو قوي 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 قوي. الله، مسحراتي ده، انت مروقه المطبخ يا ماما شيمو، جميل. والتلاجة عاملة ايه فيها بقى؟ وريني كده يا ماما شيمو. الله، الله، ايه ده؟ بوجي، بوجي، يا سلام يا بوجي، انت وطمطم رجعتينا لأيام زمان يا ماما شيمو، كانت أيام جميلة. بوجي بوجي بوجي، ويتعم يتعم. الله، مفارش حلوة. الله يا ماما، ماما شيمو دي فنانة، بتعمل حاجات جميلة. وصورة فؤاد المهندس، فاكرين الأغنية بتاع فؤاد المهندس بتاع رمضان؟ هو وصباح لما كانوا بيقولوا آه، افتكر، افتكر. طب لما افتكر هقول لكم بقى، لما افتكر. وفانوس رمضان جميل. وبكار، بكر بكر بكر، بكر فرقي وصغير بكار. الله، ايه ده؟ وهلال رمضان، ماما شيمو دي فنانة، عملت ايه في الشباك بقى؟ عايزين نشوف الفن بقى اللي عملته. الله يا ماما شيمو، ايه الجمال ده؟ حاجة جميلة خالص. فنانة طبعا، لولا انت فنانة ما كانش الطباخ العالمي بندق جه اتفرج على مطبخك. بس عشان انت فنانة انا وافقت ان اجي. على فكرة، انا اشهر طباخ في عالم العرايس كلهم، طباخ مشهور قوي، وبعمل حاجات جميلة. مرة كنت في مسابقة عالمية وقالوا لي عايزين المقلوبة، قلت ماشي. عملت صينية بطاطس وفوقيها فرخة كبيرة، وجيت قدام اللجنة ورحت قلبتها له. قال له إيه ده؟ قلت له دي المقلوبة. اللي برافو عليك. طردوني على طول، بسم الله ما شاء الله. ومن ساعتها وانا بطلت اطبخ خالص. لكن بعد كده اتعلمت الطبيخ كويس. ده كان يعني موقف من مواقف حياتي. خلاص اتفرجنا على مطبخ ماما شيمو. رب تيجي ماما شيمو تطبخ. ايوه شفتي، مطبخية جميلة. ماما شيمو دي ايه؟ الله الله الله، يا شياكة يا شياكة يا ماما، يا حلاوته يا حلاوته. ايوه كده يا ماما شيمو، برافو عليك. ويا صحابي، يلا بقى اقول لكم مع السلامة. واوعدكم لما ماما شيمو هتيجي تطبخ هقف جنبيها عشان اوريها وما تغلطش في اي حاجة. يلا سلام عليكم، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة.